عليكم. نتمنىكم يا ربي تكونوا في صحه جيده وانتم كتشوفوا هاد لا فيديو ديال اليوم. البنات كيف ما شفتوا جبت لكم واحد الحريشات اللي زوينين اقتصاديين وسهلين، والمقادير يعني سهله بسيطه يعني ومتواجده في كل بيت. كيف ما كيبان لكم عندي هنايا واحد الكاس ديال الكوك جوز الهند، كاس مع مرش ديال السنيده، وكاس الا ربع ديال زيت نباتيه، وكاس د الحليب بارد، سميده على حسب الخليط، واحد شويه د الملحه، القشره ديال حامضه محكوكه، جوج بيضات، معلقه ديال الزبده، وجوج ديال الخمارات. غادي ندوزو دابا ان شاء الله باش غادي نبداو المقادير. غادي نوضعوا هاد جوج البيضات. صدقوني البنات هاد الحريشات كيجيو زوينين، غير ديروهم ان شاء الله ما غاديش تندموا عليهم. غيجربوهم هكا في الكوتي تيجيو رائعين زوينين. غادي نخلطو مزيان مع هاد السنيده. نخلطو السكر سنيده مع داك مع جوج البيضات. كيجيو زوينين البنات هاد الحريشات بالخصوص بالقشره الحامض، كيجيو زوينين كيعطيو واحد اللون زوين. دابا البنات غادي نزيد هاد الكاس كاس الا ربع ديال الزيت، نضيف هاد الكاس ديال الحليب، نضيف معلقه ديال حامضه محكوكه، رشه ديال الملح، غير شويه البنات، واحد راس المعلقه. غادي نخلطو شويه. من بعد البنات غادي نضيف كاس ديال الكوك اولا جوز الهند. غادي نخلطوا المقادير تدريجيا بشويه بشويه حتى تنسجم لينا العناصر كامله. باش يبان لكم اكثر. ومن بعد غادي نبدا دابا نضيف في سنيده، وغادي نستعمل يدي بسم الله. غادي نديرها جوج خمارات، وغادي ندير هاد المعلقه ديال الزبده تكون من درجه حراره المطبخ. غادي دابا نبدا نخلط هاد الزبده هكا، ونخلط السميده في نفس الوقت. هانتوما ضروري من استعمال اليدين باش تذوب لكم هذيك الزبده وسط السميده. هانتوما غادي نزيد مازال السميده. المهم السميده البنات كتبقى على حسب النوعيه ديال السميده، على حسب نوعيه الخليط. هانتوما البنات غادي نخلط مزيان. بحال هكا غادي نخلط كلشي دابا تدريجيا بشويه بشويه. بما دابت ليا الزبده بين يديا، خاصه البنات الزبده تكون بحراره المطبخ، تكون دايبه، تكونش بارده باش متكبسكمش بحال هكا. ها نتوما دابا انها دابت حيت خرجتها من قبل من الثلاجه. غادي نزيد مازال نضيف شويه السميده. تخلطوا مزيان البنات داك الكوكو السميده وجميع العناصر. غادي نزيد البنات شويه ديال السميده. انا دابا درت الزلافه الاولى، غادي نشوف دابا هذه الزلافه الثانيه وغنشوف شحال كفاتني. السميده رقيقه البنات ديال الحرشه. ها نتوما مازال غنزيد واحد شويه.
درت كلشي قدامكم البنات باش تشوفوا طريقه صحيحه وناجحه ان شاء الله تعجبكم وديروها. هانتوما كتطلع واحد الريحه رائعه البنات. نزيد شويه. هانتوما دابا جوج لايف ديال السميده، جوج لايف ديال السميده. هانتوما دابا بركه، يعني هذا هو القوام ديالها. هانتوما هي بغيتو تزيدوا مازال اكثر زيدوا، بغيتو تخليو هاد الكميه اللي بغيتو. انا هانتوما هذا هو النتيجه اللي بغيت انا تكون على هذا الشكل هذا. انا دابا البنات نغطيها ونخليها هي واحد شويه، واحد 5 دقائق ونرجع معاكم. البنات غادي ناخذ واحد اللاطه اللي كتدخل الفرن وغادي ندير ليها الورق ديال المطبخ، غنفرش ليها الورق ديال المطبخ. وغادي نجيب واحد القرص البنات، واحد القرص على هذا الشكل هذا بحال هكا، قرص بحال هكا دائري بهذا الحجم ولا اكبر منه، وغادي نحطو في الطاوله بحال هكا على هذا الشكل هذا باش تجيني الحجم ديالها متوسط. غادي ناخذ واحد الكميه ديال الخليط ديالنا، هاد الكميه، وغادا نوضعو في الوسط على هذا الشكل هذا، وغادا نقرص بهذه الطريقه البنات باش يجيني الحجم ديالها متساوي. ها نتوما صدقوني البنات راه كيجيو زوينين. وعندكم داك ليمول حتى هما راه تيجيو زوينين. ومن بعد غادي نهزو على هذا الشكل هكا، غنجيو عاود حداها وغنديروا نفس العمليه غير باش يجيني الحجم ديالها زوين وصافي، والحجم يكون متساوي، يكونوا كلهم متساويين وحده حدا وحده. غادي نعاود معكم نفس العمليه بحال هذا الشكل هذا، ندورها كامله هكا، نقرصها هذا القرص هذا. ومن بعد غادي نهز القرص بسهوله. غنجي ثاني عاود ندير واحده اخرى كذلك، ناخذ واحد الكميه لا باس بها شويه، المهم على حسب القرص اللي عندنا. غادي نلويه مزيان في يديا باش ما تجيش مشنفه من الجناب، وغادي نحطو في الوسط ونقرص هذا الشكل هذا. نتمنى يا ربي تكون باين ليكم. ها نتوما بحال هذا الشكل هذا نقرص هكا، ومن بعد غادي نهز القرص. نتوما قلت لكم الا عندكم هذوك دوك الحكيكات اللي كيداروا فيهم دوك ليمون صغيورين، تقدروا ديروهم وتدخلوهم هكا في الفران. ها نتوما بحال هذا الشكل هذا. المهم البنات انا دابا غادا نستمر، من بعد غادي نجيبو نستمر في الطاوه ديالنا كامله، يعني نكمل الخليط. وخليكم معايا نتوما البنات راه كتعطي كميه كثيره كتعطي. شفتوا هانتوما معايا من بعد ما ساليت الحريشات ديالنا كيجيو على هذا الشكل هذا وكيجيو في حجم واحد. المهم دابا غادي ان شاء الله غادي ندوز ندير ليهم الكوك هكا من الفوق، ندير لهم هاد شويه العيش شويه الكوك من الفوق هكا كتزيين فقط هذا الشكل هذا. وغادي نوضعهم في الفرن. انا راه درتو كيسخن، انا دايره دابا كيسخن على درجه الحراره 180 حتى ل 200. ومن بعد ان شاء الله خليكم معايا حتى الاخير ونشوفوا الحريشات ديالنا كيفاش جاو من بعد ما طابوا. وخليكم معايا البنات. هما البنات هادو هما الحريشات ديالنا من بعد ما طابوا كيجيو على هذا الشكل هذا. انا درت ليهم هاد الزين هذا، درت ليهم بحال هكا بالشوكولات، زينتهم بالشوكولات. المهم نتوما التزيين كيبقى على حسب الذوق. المهم البنات كيجيو رائعين وزوينين ورطبين. نتمنىكم ان شاء الله تجربوهم هكا كدير لوليداتكم، ولا بحال هكا الفطور في الصباح لوليداتكم، ولا الكوتي هكا للناس العزاز. واللي ما لا علاش ما تجربوهمش وبالصحه والراحه. وكنقول لكم الا كنتوا اول مره كتشوفوا القناه ديالي ما تنسونيش من لي لايك وتشتركوا في القناه وتعملوا لايك وتشتركوا وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وكنتمنى لكم ان شاء الله فرجه ممتعه، وكنقول لكم مع السلامه الى فيديو اخر ان شاء الله.